الفضاء كان دايما محط اهتمام وتفكير البشر من زمان، وكانوا دايما بيحاولوا يدوروا ويعرفوا أكتر عنه. ومن خلال التقدم في العلم والتكنولوجيا بقى من السهل إن العلماء يكتشفوا أسرار الفضاء، وبقى في كل يوم بتجيلنا عشرات الصور للفضاء، سواء كانت الصور دي لنجوم أو كواكب جديدة أو مجرات ما كناش نعرف عنها حاجة. وكل ده ما كناش هنشوفه ولا نعرف عنه لولا وجود المراصد الفلكية والتلسكوبات العملاقة. فيا ترى ايه هي اهم المراصد والتلسكوبات الفضائية اللي ساعدتنا في استكشاف الفضاء؟ ده اللي هنتكلم عنه النهاردة في حلقة جديدة من مسلمايتس. أول حاجة تم استخدامها لاستكشاف الفضاء هي المسبار الفضائي، واللي هو عبارة عن جهاز بيتبعت للفضاء عشان يجمع معلومات. والجهاز ده بيتم إطلاقه من الأرض، وبيكون معاه أجهزة وأدوات بتدرس الغلاف الجوي وتكوين الفضاء، وبتدرس الكواكب والأقمار والأجرام السماوية اللي موجودة فيه. المسبار الفضائي ده ممكن يستقر بعيد في الفضاء، وممكن يدور حوالين كوكب أو قمر أو نجم مثلا، وممكن يعمل رحلة في اتجاه واحد ويبعت كل البيانات اللي جمعها الكوكب الأرض. وممكن كمان إنه يرجع بالبيانات دي ومعاه عينات من الفضاء. وكان أول شخص اقترح فكرة إرسال التلسكوبات الفضائية كان أستاذ الفيزياء الفلكية الأمريكي لايمان سبيتزر، وده كان سنة 1946. والسبب الرئيسي اللي خلاه يقترح الاقتراح ده هو إن التلسكوبات في الفضاء كانت بتدي رؤية أوضح للكواكب والنجوم والمجرات، لأن الغلاف الجوي للأرض بيأثر على الضوء وبيخلي الرؤية مش واضحة. أما تاني حاجة بيتم استخدامها لاستكشاف الفضاء هي التلسكوبات. ولو بتسأل عن الفرق بين التلسكوبات والمسبارات، فأهم اختلاف بين الاتنين هو الوظيفة اللي بيقوم بيها كل واحد منهم. المسبارات الفضائية بتجمع بيانات ميدانية مباشرة من الأجرام السماوية اللي بتزورها، أما التلسكوبات الفضائية فهي بترصد الأجرام السماوية نفسها من مسافات بعيدة. المسبارات ممكن إنها تهبط أو تدور حوالين الأجرام السماوية، أما التلسكوبات فبتفضل في مدار ثابت ما بتخرجش منه. ومن ناحية تانية المسبارات بتوفر بيانات عن الخصائص الفيزيائية والكيميائية للأجرام السماوية، أما التلسكوبات فبتوفر صور وقياسات للأجرام السماوية من بعيد. الصور دي بتكون للأجرام السماوية نفسها. ولو جينا نتكلم عن أهم التلسكوبات الفضائية اللي بيتم استخدامها لاستكشاف الفضاء، فأول وأهم تلسكوب هنتكلم عنه هو تلسكوب جيمس ويب. التلسكوب ده بيعتبر نتيجة تعاون بين وكالة ناسا ووكالة الفضاء الأوروبية ووكالة الفضاء الكندية. والتلسكوب ده دلوقتي موجود على بعد 1.5 مليون كيلومتر من كوكب الأرض. التلسكوب ده كان ليه أهداف محددة لما بدأ إنشاؤه، ومن أهم الأهداف دي إننا نقدر نشوف النجوم والمجرات. ومش بس كده، ده كمان يتم تصوير لحظة إنشاء النجم، لحظة ولادة النجم نفسه، ده طبعا غير دراسة الكواكب وأنظمة الكوكب ككل. وفي شهر يوليو سنة 2022 الرئيس الأمريكي جو بايدن كشف عن أول صور من تلسكوب جيمس ويب، والصور دي كانت مبينة آلاف المجرات اللي اتصورت في ضوء الأشعة تحت الحمراء. التلسكوب الثاني هو تلسكوب هابل الفضائي، والتلسكوب ده بيطلق عليه جد التلسكوبات. التلسكوب اتسمى كده على اسم العالم إدوين هابل، والعالم ده هو اللي اكتشف نظرية توسع الكون. التلسكوب تم إطلاقه في 24 إبريل سنة 1990، وفضل يرصد مدار كوكب الأرض لحد شهر يونيو سنة 2021. وقتها أجهزة الكمبيوتر اللي جواه وقفت عن العمل تماما. تلسكوب هابل عمل ثورة في علم الفلك، وده لأنه قدم صور مذهلة لكتير من الأجسام الكونية، وساعد علماء الفلك كمان إنهم يشوفوا الكون من وجهات نظر بعيدة. ده غير إن التلسكوب ألقى الضوء على حجم الكون نفسه ودورة حياة النجوم والثقوب السوداء وتكوين المجرات الأولى. لو جينا نتكلم عن تلسكوب كومبتون لأشعة جاما، فالتلسكوب ده بيعتبر هو الرائد في دراسة أشعة جاما. والتلسكوب تم إطلاقه سنة 1991، لكنه خرج عن مداره يوم 4 يونيو سنة 2000. التلسكوب ده واحد من أشهر التلسكوبات الفضائية اللي ناسا استخدمتها لدراسة الأجرام السماوية، وده لأنه بيقيس أشعة جاما. أشعة جاما كانت بتنتج في الفضاء من كتير من الظواهر الكونية الكبيرة وكتير من الثقوب السوداء والنجوم النابضة. والتلسكوب كان موجود على ارتفاع 450 كيلو متر فوق سطح الأرض، وكان شغال بكفاءة عالية جدا لحد ما حصل اضطراب ميكانيكي خلاه يخرج عن مداره سنة 2000.
أما تلسكوب تشاندرا للأشعة السينية فهو واحد من أهم التلسكوبات اللي بتستخدمها ناسا، وهو بيعتبر أقوى تلسكوب للأشعة السينية في العالم. التلسكوب ده كان دوره بالظبط هو فحص الأشعة السينية اللي بتطلع من الأجسام الغريبة في الكون، زي النجوم السائفة والسحب العملاقة اللي بتتكون من الغاز والغبار، والجسيمات اللي بيتم امتصاصها في الثقوب السوداء. والتلسكوب ده اتعاون مع تلسكوبات تانية كتير زي تلسكوب هابل مثلا عشان يلقط صور مركبة للمجرات والأجرام المختلفة في الكون. تلسكوب سبيتزر هو واحد من أهم التلسكوبات اللي موجودة حاليا في الفضاء، والتلسكوب ده هو أول تلسكوب يرصد الضوء من كوكب من خارج المجموعة الشمسية بتاعتنا. ده غير إنه قدر يرصد أقمار كوكب المشتري، ده غير إنه ساعد العلماء في معرفة الكثير عن كوكب المشتري نفسه. أما لو جينا اتكلمنا عن تلسكوب هيرشل، فالتلسكوب ده تم إطلاقه للفضاء في 14 مايو سنة 2009 مع تلسكوب بلانك، والتلسكوب ده من تصنيع وكالة الفضاء الأوروبية، وهو بيعتبر أكبر وأقوى تلسكوب للأشعة تحت الحمراء. التلسكوب ده اتصمم مخصوص عشان يبحث عن المية، سواء كان في الكواكب المختلفة أو في الجسيمات اللي موجودة على أبعاد مختلفة من الكون، أو حتى في سحب الغبار البعيدة. والعلماء بيتوقعوا إن التلسكوب ده يقدر يرصد النجوم الصغيرة جدا أثناء تكوينها، ودي حاجة ما كانوش يقدروا يشوفوها أبدا. وبفضل التلسكوب ده العلماء قدروا يكتشفوا حوالي 1000 نجم جديد. أما تلسكوب بلانك فهو واحد من التلسكوبات التابعة لوكالة الفضاء الأوروبية، والتلسكوب ده بيقدر يرسم خرائط للإشعاع، وبيوفر قياسات دقيقة جدا لتغيرات درجة الحرارة في الكواكب، وده بيتم استخدامه في قياس درجة حرارة الكواكب اللي العلماء بيحاولوا يحددوا إذا كانت تصلح للحياة ولا لا. ده غير إن التلسكوب ده يقدر يعمل خريطة ثلاثية الأبعاد للمجال المغناطيسي لمجرة درب التبانة. أما تلسكوب كيبلر فهو واحد من أهم التلسكوبات على الإطلاق. التلسكوب ده تابع لوكالة ناسا، ومهمة التلسكوب ده الأساسية إنه يدور على كواكب تشبه كوكب الأرض في المجرة بتاعتنا. التلسكوب ده بيقدر يدرس الاختلافات اللي موجودة في كواكب متحددة له بالظبط، وعلماء الفلك بيأملوا إنه يقدر يلاقي كوكب تكون درجة حرارته صالحة للحياة، والأهم من كده إنه يلاقي كوكب مليان بمية تصلح للحياة. لو رجعنا نتكلم تاني عن التلسكوبات اللي بتقدر تشوف أشعة جاما، ففي تلسكوب مهم جدا اسمه سويفت جاما ري، والتلسكوب ده بيمسح السماء حرفيا عشان يدور على أي مصدر لأشعة جاما، مع العلم إن أشعة جاما دايما بتصدر من الانفجارات الضخمة جدا، واللي بتتحول في وقتها لخليط من الأشعة السينية والأشعة فوق البنفسجية. وفي سنة 2007 رصد التلسكوب انفجارات ضخمة جدا استمرت لأكتر من 125 يوم. أما آخر تلسكوب معانا فهو تلسكوب سوهو. التلسكوب ده تابع لوكالة الفضاء الأوروبية ووكالة ناسا، والتلسكوب ده بدأ عمله سنة 1995، والعلماء بيعتمدوا على التلسكوب ده بشكل كبير جدا في التنبؤ بالعواصف الشمسية. التلسكوب أصلا مهمته الأساسية دراسة الشمس والرياح الشمسية وأي عاصفة شمسية ممكن تيجي على كوكب الأرض. ده غير إنه مهم جدا في التنبؤ بحالة الطقس الفضائي، ومهم جدا إنه يدي إنذار مبكر من أي عاصفة شمسية ممكن تأثر على كوكب الأرض كله. اللي اتكلمنا عنهم النهاردة مش كل التلسكوبات اللي موجودة في الفضاء، ومش كل التلسكوبات اللي ساعدتنا في استكشاف الفضاء. لسه في تلسكوبات تانية كتير هنبقى نعمل عنهم حلقة تانية إن شاء الله. دي كانت كل معلوماتنا في حلقة النهاردة. ما تنسوش تقولوا لنا رأيكم في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا شير للفيديو وسبسكرايب للقناة عشان يوصلكم فيديوهاتنا الجاية كلها.